شوفوني ليه لو شفت مريم حلوين. ازيك؟ حبيبة نامت؟ من بدري، يلا عشت عشاء. عايشة. عاملة لنا ايه؟ الكلام اللي انت بتحبه طبعا. انا ما بحبوش. مش طلعت حامل؟ يا مين دي؟ ندى اللي جت اتغدت عندنا. جات لي النهارده الجورنال وقالت لي ان هي حامل. اتصور انه رافض يعترف بالطفل وعايز ينزله. وانت قلت لها ايه؟ هقول لها ايه يعني؟ حذرتها طبعا انها تنزله. وانا شخصيا والمجال اللي واقف معاها. انا كلمت لها شوقي المحامي النهارده وقلت له يرفع قضيه. بس هو بقى من رايه انه يكلمه ويقنعه انه يصلح غلطته. بس ندى طلبت تاجيل الموضوع ده اسبوع كمان. قال ايه؟ لسه عندها امل ان هو يحن عليها. عارف بقى لو الاسبوع ده عدى وما عملش حاجه انا بقى اللي هتصرف معاه. مش عارف انت ايه اصلا دخلك في الحكايه دي. يعني ايه دخلي؟ ايه دي رجاله ناقصه ربايه وديني وديني لبهدله. لوني دي طار. انا اتصلت بالدكتور وقال لي مبروك حامل. وعايز تقول لمراتك؟ ايوه يا خالد، لازم اقول لها عشان اريح ضميري. اوعى تقول لها، انت جننت؟ ده تبقى فتحت على نفسك طريق جهنم. طبعا انا ليا واحد صاحبي محامي ممكن اقول له على الموضوع ده وهو يشوف لنا فيه حل. كويس انك هتتنازل وتتكلم معايا. تشرب بيره ولا ويسكي؟ لا متشكر. اولا انا جاي اعتذرك على اللي حصل مني. انا اللي عايز اعتذر لك. لا معلش، احنا الاثنين اعصابنا بايظه. حقك عليا، انا اللي فاجئتك. ندى، انا بعترف ببنوتي للطفل. يا حبيبي يا صلاح، وده عقد جواز عرفي جابه من عند المحامي مستوفي كل البيانات. عايز تطمني عنك. انا كنت متاكده انك انت انسان شريف. ايه ده؟ ورقه طلاق؟ اه ورقه طلاق. هتمضيها مع ورقه الجواز عشان نخلص بقى من الموضوع ده نهائي. انا مش همضي الورقه دي. سبحان الله، مش ده اللي كنت عايزاه؟ عايزه ايه؟ عايزاك تتجوزني عشان تخرج من حياتي. انا عايز احمي نفسي وبيتي. تحمي نفسك من ايه؟ بطل اسلوب الكلام الحقير اللي انت بتتكلم بيه. انا ما بشحتش اب لابني ولا عايزاك تتجوزني بالعافيه. بس انت نسيت حاجه مهمه قوي، ان في حته منك بتكبر جوايا كل يوم. بحس بيك وبلمسك وبشم ريحتك. انت نسيت ان احنا بنحب بعض. ده مش حب، ده مرض جنون. ليه؟ عشان مش عايزاك تعملني كاني واحده من الياهم تستعملها مره ولا اتنين وترميها في الزباله. اسمع، انا هكون ام ابنك ولازم تحترمني. في ست تانية في حياتك؟ في ست تانية في حياتك صح؟ في ست غيري صح؟ في واحدة تانية؟ هقول لمراتك. لو قلت لمراتي انا هقتلك، لو هوبت ناحية بيتي يا نانتي.